طريقة عمل هاي الطارمة من البداية لحد النهاية، من أول قطعة، أو طريقة شلون سلطتها وشلون اشتغلت، البايات مالتها وشلون تخلصت من القيناص. تعالوا خلينا نشوف المقطع. هذا الفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله مرتاحين. طبعا اليوم راح نشتغل هاي الطارمة وان شاء الله تنال اعجابكم، وتابعوا التفاصيل. هنا العمل كلش حلو راح يصير، وبالاخير تشوفها جاهزة وكاملة. طبعا هذا البيت مشتغلينه قبل فترة على ما كملوا، بقى عنده اخير شي الطارمة نرجع لها نشتغلها. دائما تبقى هي اخير شي الطارمة على مود شغلة ختامية يكمل ويجي. طبعا اول ما نبدي ندق كاشية هنا نطلع وزن بالليزر الارتفاع الداير. وشوفوا شاهدوا هذا الخيط شنو، هذا الخيط على مود ما يطسس المرمر، تمشي على عدالته، يصير عندك التسليطة خيط واحد من البداية للنهاية. طبعا النارة قوية، الليزر قوي يبين هنا لان برا. ابتدينا راح نبدي نشتغل. طبعا شوف هسه المساحة الكبيرة بين المرمرة هاي تنتهي عدلا من هذه الجهة، يعني محسوبة، يعني مثل ما تقول فصلناها بالنص، اخذنا على مود الخيط ما يصير بالطريق. هاي نبدي من هنا تنتهي هناك عدلا محسوبة يعني. طبعا ننظفها، لازم تنظيف زين. طبعا كم مرة نظفناها وبالاخير هم نرجع نكنسها بعد. طبعا دسيس ومي لعاب. ان شاء الله طريقة العمل تعجبكم. هالمي لعاب نخطه بدرين، وبعدين ناخذ من عنده نخلي بهذا السطل. طبعا هنا نحن نطبع المرمرة بصورة صحيحة، تندق على مود تنضغط، والبسيس يكون رطب كلش، يعني برطوبة كلش قوية. شوفوا وياي هسه شلون راح اطبعها. هسه راح اشيل عنها الكاشية، شوفوا مكانها شلون راح يصير كأنه ما صبه. شوفوا هنا أنا بعد احنا ندير لها مي لعاب. شوفوا المي لعاب شلون تخين، البسيس رطب. دور ندق الكاشية. طبعا هاي المرمر كلش حلو. طبعا هذا السافج اخذناه قبان وبتسليط واحد على الباب، تسليطة واحدة. طبعا الجو كلش حار، شلون طلعت الشمس بعد. حاليا وصلنا هنا، راح نخلي مجال على مود نشتغل ضيق. شغل هاي طبعا قطعة قيناص، شوفوا ايش قد المسافة من هناك، شوي شوي تكبر. طبعا هذا القيناص احنا يم الباب راح تصير عندنا مثلثات. هسه طبعا اذا شفتوا المقطع بالاخير راح تفهمون القضية شلون. بنهاية الشغل طبعا هاي شوف هسه المسافة من هناك ما تمشي تكبر، يعني راح تصير عندنا مثلثات صغار بالباب. فش نسوي؟ ان شلون نلغى هاي المثلثات؟ راح نجيب لها لوحة 3 سنتيم
أو عرض 70 والطول 140. فنلغي المثلثات، وهم يصير عند الباب قويات على مود المداس مال السيارة اللي 63 قياس مالتهن، فبالحالتين مستفادين. همين لغينا المثلثات وهمينا قوة للصعود مال السيارة بالدائرة راح يصير، ونفس اللون، يعني نفس نوعية المرمر نجيب لوح. طبعا هاي الأبواب قاصة. الواجهة مرمر بيجي، هذا شوفوا مقابلكم الجدران. الطابق الأول مرمر بيجي، والطابق الثاني فوم. المكان كلش يعني صغير، ما تقدر تشتغل براحتك. شوفوا هسه احنا منين بدينا الساف العدل، من الضلع العدل، ما اشتغلناه من الجانب اللي بيه قيناس، اشتغلناه من المكان العدل. طبعا هنا يشيك المرمرة خوب بيها ضربة بيها ثلم قبل ما يجيبها، يشيك على حسب الصورة، إذا بيها ضربة ثلم تنعزل على صفحة وقلب القص. طبعا اليوم راح نكملها، يعني ما يبقى بيها شي، كان بس البايات تسليم من الرن. ثاني يوم ندق. شوف البسيس شلون ملابس بصورة صحيحة ومخبوط، شوفوا، والرملة خشنة، شوف شلون رطب، يعني مش مجرد تمشي عليه تشمشة كأنه ما يكبس، وطبع بعد كل شي ما عليه. صبة كلش قوية جوا، يعني الصبة مسلحة كاملة. هذا البسيس قدام. طبعا هذا الشغل لازم يتنظف وياك لأن هنا المكان صغير والجدار تدمر، بس شنو وياك ما تبقي، لما يبقى عملك دائما نظيف. الصورة شلون طبعت هسه. أتمنى إن شاء الله العمل ينال إعجابكم. هنا طريقة العمل، قدام الشخص ينشر وقاعد الكاشية على مود ما يصير تأخير بالعمل. طلع شخص ثاني ثبت لك الكاشية، طبعها قدامك وتشتغل. شلون يرتب البسيس قدامي، حتى هذا الوقت اللي ارتب بيه انا هو قدامي يرتب. طبعا الجو كلش حار.
طبعا هذا القرص اللي يقص فيه هاي النوعية، هاي ابد ما تخلي تصدعات بالمرمر نهائيا، ابد ما تخلي تصدعات، كأنه ما موصل قصص. ان شاء الله ما بقى شيء. طبعا النتيجة بالاخير المقطع كلش حلو راح يصير. طبعا هنا انا راح اطلع قياس المري مال هذا الباب. طبعا هاي راح يصير باية من الطول للطول. شغل الليزر ونقيس. شوف هسه وهي قياس المرمر الداخلي. فهنا راح يصير عندي الباية 13 سنتيم، 13 ونص ضبط، والباب الثانية راح تصير 15 ضبط، لأن بسبب التسليطة هاي الباب راح تصير 15. شوي شوي تصعد الليزر على مود يطلع عندك القياس مضبوط. طيب القياسات هسه راح يفصلهن وارجع اطبقهن ان شاء الله. بنص ساعة يفصلهن كلهن ان شاء الله ما بيش. بس رجعت راح اثبتهن، كملهن تثبيت، ندور نحشين خبط ونشتغلهن. شغلتهن بسيطة كلش. مع ذلك طبعا الطرنجات لازم ندورهن وننعمهن تنعيم كامل، يعني يصير وجه كامل، يعني بحيث جايات من المعمل، يعني ما بيهن خشونة. التدوير مالتهن ما نخلي بيه خشونة. شوف هذا الخبط بعد اخضر. طبعا امشي على هذا الخط مال قلم رصاص، خط كاملات. طبعا هذا الامبراطور، هذا المرمر نفسيته مشتغلينه. هذا شوف هسه بالدنقة موجود. هاي كملناهن حشيناه خبط. راح ندور ذني. شوف ذني شلون صار هذا القناص بالباب. من هنا المسافة كبيرة، من الجهة الثانية تصير صغير. ذني راح نحط لهن لوح.
حتى يصير تناسق. شوف هذا الامبراطور بالدنيا نفسيته هو، وهم صاير تقطيعات. شوف بالدنيا الخارجيات. شوفوا هنا يصير تدوير، عملية تدوير هنا من تدوير الطرنجات يعني. شوفوا ذاك يا بالجدار الامبراطور، يعني بحيث ان المراية والنقش اللي بالجدار ذاك شوفوا يصير شكل واحد، يصير اكو تناسق بالعمل. شوفوا هسه احنا راح نثبتهم زين، ثبتناهم برمل وبعدين راح اطبقهم. طبعا هنا هاي بيها مكانات شلون الزنجار، فراح نقصها نوخره. شوفوا هسه هاي النتيجة. شوفوا اللوح لغال القيناص كله لهنا، شلون العمل صار كلش حلو. ذيش الباية وهاي الباية. طبعا الوقت صار كلش طويل هاللي ما صورت لكم شغل البايات. هسه راح اراويكم بالابواب اللي القناص اللي قلت لكم عليه ما اللي يصير بالباب، شلون لغينا المثلثات. طبعا شوف القص شقد حلو. شوفوا هاي منات كبار حد ما توصل للاخير. شوفوا ذني الطرنجات ومشيناهن ويا الحلول. طبعا كأنه ما حل وشد. شوفوا يعني مو عشوائيات، لا كأنه ما هسه شوف هاي حلها ويا هاي الحل نفس الشي. بعد عوزها بس تشربت تطلع كلش حلو. هاي الابواب قاسية. طبعا الشبابيك انتبهتونهن بدون حماية، مو حديد حماية وفشي، لا هيك كلش حلوات يصيرون. طبعا هاي الباية خرجناها ويا الحديدة على مود الساف اللي برا يطبق وياه، وهذا خليناه ويا البوربرين مال الباب.